عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بيا عندكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. شنو غنديرو؟ انا الكوكوط مصدع الوقت عشيتها رديتها راه كطيب طيب ان شاء الله. درت شويه دجيجه مدغمره معصيله شهوها بحال ما درت القريفه والكبيسه والمسائل راكم عارفين العطريه ديالتنا والثومه الى اخره. الوغ عشيتنا كطيب كيف شفتوا. انا شنو غندير؟ شنو وجده؟ اش كنطبخ؟ شنو الروينه البوطاجي؟ بغيت ندير شويه البنيه البنات حشور ولقيت واحد الوصفه زوينه فحبيت انني نشاركها معكم ونشوفوا المقادير. اش بان لكم؟ نديروا ديريكتور المقادير داخلين نقول لي بس البطيكه وكاين لا مقدمه. السلام عليكم، كي دايرين الاجواء؟ لا ايوا كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحتكم. وكي درتو مع هاد الدنيا ومع المرض الاجواء في المغرب كنسمعوا الاخبار من عند الاهل والاقارب ديالنا. بديت مع ماما ولا مع خواتاتي حتى صحاباتي المرات يقولوا لي شنو كاين تما. والله يرفع علينا هذا البلاء والله يشوف من حالنا يا ربي وحال كل البشريه يا ربي، كلنا مسلمين ولا مسيحيين ولا يعني كل شيء خلقت ربي الله ينجي الجميع ويشوف من حال الجميع. هنا في تركيا فالاجواء عاديه. واش غادي نقول لكم؟ المهم كاين اللي ملتزم وكاين اللي ما ملتزمش. اي نعم هما باقي ما اتخذوش اجراءات صارمه بحال المغرب. فعلا زعما برافو لبلادنا، لان مع هذا المرض ومع هذه التجربه دابا اللي كنعيشوا زعما وقفات وقفه صحيحه وداركات الوضع يعني بسرعه. المسؤولين اتخذوا الاجراءات اللازمه باش يحميوا الشعب وباش يحميوا الناس، وهذا الشيء كامل على قبل سلامه الناس. فاحنا كناشدوا اللي هنا اللي هي اللي في بلادنا اللي في العالم، التزموا بديوركم التزموا بديوركم التزموا بديوركم. بزاف الناس كيقولوا ولا المسؤولين ولا الاطباء ولا كيتلاحوا دابا هاد الفيديوهات على وسائل الميديا كيقول لك بلي راه قريب ان شاء الله هذا الشيء غادي يمشي. حنا كنتمناو ان اليوم قبل غدا يا ربي يرفع علينا هذا المرض وينجينا وينجي كل احبابنا منه. ولكن حنا نبقاو ملتزمين ومتخذين الاجراءات اللازمه اننا نبقاو في ديورنا ونمشيو نعقموا راسنا نعقموا المسائل وهذا في ديورنا تجنبا لكل حاجه خايبه، حيت ما يمكنش غادي تنوض الدوله غادي تفرض على الشعب باكمله انه يبقى في دارو. ورجال الشرطه مساكن راه شفتوهم محنين كيجريو هنا ويجريو هنا ويراقبوا هذا علاش انت خارج، علاش انت ما تدخلش، علاش. فهاد الشيء ما غيكونش يعني هكاك هباء منثورا، ما يمكنش. كلشي هاد الشيء يعني راه على قبلكم نتوما، على قبلنا حنايا، على قبل سلامتنا. والله يجازيهم كل خير زعما رجال الامن والله زعما كيبقاو فيا بزاف. ملي كنشوف دوك الفيديوهات كنتفرج فيهم الناس زعما مساكن كيضاربين تماره، الله يكون في العون ديالهم والله يجازيهم كل خير علينا من هذا المنبر. كذلك الاطر الطبيه ديالتنا اللي مساكن راه محني ويعني مغامرين ومخاطرين بانفسهم وبصحتهم على قبل انقاذ الناس وسلامه الناس والرعايه على المرضى، يعني الرعايه على صحه المرضى. فلذلك احنا من هذا المنبر كنشكروهم جزيل الشكر، ولو انها كلمه قليله بحق المخاطره بحياتكم. الله سبحانه وتعالى يخلصكم عليه في الاخره ان شاء الله، بيكون ان شاء الله ثقيل في ميزان الحسنات ديالكم يا ربي، ولا لا يحشمكم. الله يجازيكم بكل خير دنيا واخره. هذا الشيء اللي غادي نقدر نقول من هذا المنبر هذا هو جهدنا، هو اننا نشكركم وندعيو لكم الله سبحانه وتعالى. دونك كيف ما قلت لكم غادي ندير البنيه. المهم هذا الشيء خربقت غادي ندوز معكم ماشي مشكل، غادي ننظم لكم وغادي نوريكم المقادير عادي جدا. حنا راه ماشي برانيين، حنا غير بيناتنا كنت واحد برايه علينا باش البروتوكولات. المهم لا ندوزو المقادير على بركه الله. بسم الله. دابا غادي ندوزو المقادير ديالنا. يلا
اذا نبداو. اشنو عندي؟ سمحوا لي نحيد هذا من هنا. تنحتاجو خدمت بهذا الكاس هو باش عبرت، هذا الكاس هو باش عبرت فورص وكل شيء. المهم انا غادي نقول لكم اشنو كاين. اذا درت 3 الكيسان ديال الفورص. غنحتاج بيضه، غادي نحتاج ساشي ديال الخميره الفوريه ما يعادل معلقه كبيره ديال الخميره الفوريه. غادي نحتاج خماره، ها هي ما يعادل معلقه صغيره عامره. انا فانيا، ساشي فاني، انا غندير 2 حيت انا كنبغي النسمه ديال الفاني تكون مجهده فيهم. فاللي بغى يدير غير وحيده ماشي مشكل. هنا عندي 3 المعالق ديال الزبده عامرين. غادي ندير قبيصه الملح، 3 المعالق ديال السنيده كبار. وهذا الحليب دفيته باش غادي نجمع به العجين واللي غادي يتخلط. اذا نقولوا بسم الله على بركه الله. ينطلق العداد. اذا غادي ندير الخميره وغادي ندير معاها الخماره. كيجيو زوينين البنات وحق الله. نتمنى انكم تجربوهم، وغادي نخلي لكم الوصفه مكتوبه في صندوق الوصف باش تستافدوا. دونك درت البيضه وطيح. انا مش كيف تكون واحد الرجل تضرني، ما عرفتش انا ملي جيت وهي كضرني. انا تالمون في المغرب ما كنتش كنخرج بزاف. ملي جيت هنا تبارك الله عليا ما كنديرش حق الله. راه هذا الحجر الصحي اللي دار فينا خير وجلسني. اي والله يسمح لينا. اذا درنا كلشي غادي نديرو قلت لكم بلاتي. غادي نديرو 3 عرفت مالي انا كنتفتف اليوم. 3 المعالق كبار ديال السنيده عامرين. الاول ما درتيش عامره بزاف. وغادي ندير قبيصه الملح هكا بيديكم صافي. اذا على بركه الله نجمعوا الخليط ديالنا. نحاولوا نمزجوا كاع العناصر مزيان. خدمت هذيك الزبيده وداك الشيء مع الفورص والبيض وكل شيء. عاد كتبقى اخر مرحله اللي هي ديال الحليب باش نجمعوا العجينه ديالتنا. ايوا حتى باش كيعجبوني سورتو الا بقاو كتخليهم واحد المده من بعد كيبقاو يخمروا. كتجمعوا العجينه مزيان، كتدلك شويه، كتحاولوا فاش تخلطوا بالحليب تبقى العجينه شويه رطبه. قد ما بقات رطبه قد ما كتجينا ثاني ما قلت الله اكبر. اذا ها هو الخليط ديالنا راه شفتو تخلط كلشي مزيان. انا البنات عزيز عليا نخدم بيديا، ما نجيش مع مازال ما سخر الله بغا ناخذ داك الروبو داك مهم هذاك حق الله. الحيط سخون زدتو شويه الماء باش يبرد. بسم الله كنخلطو شويه ونمرساو عينينا ميزاننا. تنجمعوا العجينه مزيان. بالله قولي لي نمشي ندير خير فرنسي باغا ناخذ غير الزار. هذيك الطبيه تقطعت لي ديك ديالتي دابا ما تنخرجش اصلا. راجلي ما غيعرفش شنو يجيب ليا ملي غيمشي يجيبها. هو الا خرج غير تسخر وجاب شي حاجه صافي كيرجع في حالو دغيا. كيقول لك ما كاين ما يدارو. سبحان الله العظيم، رغم ان زعما كاين شويه الناس كيخرجوا هنا ماشي كلشي ملتزم في الحقيقه. يعني كاينين الناس اللي مازال كيخرجوا ما جالسينش
ماشي كلشي ملتزم، ولكن سبحان الله العظيم ما كاينش الامان، ما كتحسيش بالامان، خارج وخايف كتم جاي داير لي يدك بحال هكا، بحال راه كلك هاز الميكروب جايبو معاك. وحق الله، الله يسمح لينا والله. قلت لراجلي قبيله شو دابا سبحان الله العظيم، هي جرثومه صغيره لا ترى بالعين المجرده وخلعت البشر كامل، كلشي كيقفقف منا وكلشي مبرزط، ولا حول ولا قوه الا بالله. وحق الله زعما ما شاء الله وصافي. والله يغلبنا عليها، هادشي اللي غادي نطلبو الله سبحانه وتعالى. اذا غادي نرش شويه فورس هنا غير باش ندي العجينه ونجيبها باش نجمعها. كنظفو سطح العمل. الخواتم بسطوني، ملي كندلكوها شويه غير باش تمزج مزيان وتا العجينات كلشي يدخل في بعضياتو. حرب صافي. شتو العجينه راه كتلصق، شتوها خليتها مرخوفه، ما قصحتهاش باش يجيوكم زوينين. حتى ملي غتكونوا دابا تخدموهم، ملي غتايطاليوها وتقطعوهم كتجيكم سهله في الخدمه، فهمتي؟ انا كنعجنها علاش؟ بحال دابا الناس اللي عندهم الروبو ما يحتاجوش ان يدلكوها هكا بزاف، غير شويه غيديوها ويجيبوها، لان الروبو ديجا كيدلك. فانا شويه كندلكها باش كلشي العناصر تكون مزيانه، وتا هي باش نيت كتزيد ترخى شويه العجينه. صافي هذا ما كاين، هادشي علاش كندلكو. دابا كنديرو خدمه الروبو. هنا غاليين البنات، سولت عليهم هنا، ولكن اختي جاوني قاصحين غاليين. كاين 2000 ليره، كاين 1000 ليره، 1200، 1500، يعني بزاف. عرفتي راه المقابل ديالنا تقريبا فحال الدوبل تقريبا، قل شي حاجه قليله. جاوني قاصحين. واحد لقينا واحد الماركه زعما عاديه، يعني بحال غنقولوا عيانه، تقدري تجيبيه ما يصبرش لك بزاف. انا ماما عندها واحد في المغرب داك دينوا، زعما الله يعطيهم الصحه، والله خدام تبارك الله مزيان. شحال نعم صاحبتي حتى هي كان عندها، واحد صاحبتي نيت جات هنا لتركيا حتى هي كان عندها. هذيك بالحق مسكينه فاش بغات تجي صيفطاتو الوالده ديالها، يمكن ايوا ما مشاش، قولي ما مشاش فخله بحال الام ديالها فحالها، ومسكينه مولفه هي في المغرب، كانت مولفه. انا في الحقيقه ما عمرو ما كان عندي، ما عمرني ما خديته، ولكن هنا زعما والله الا كنفكر ناخذو، لان باش كنشوف دابا تبارك الله الفيديوهات ديال الاخوات وداكشي كيخدموا به، حتى فاش كنشوف الوالده ديالتي كتخدم به كيهنيها مسمن بطبوط، كلشي اي حاجه عندها علاقه بالعجينه، زعما الله يعطيه الصحه وصافي. هذا ما كاين. دابا غادي نعاودو ننظفو سطح العمل.
قالوا لي شي صحاباتي ولي تهضري زعما هضري شويه باللغه العربيه باش تفسري شنو تتقولي، راه كاينين الناس ما تيفهموش. ها نتوما المدلك اول مره غنخدم به، باقي في تيكيتو. ايوا شتي هادو الا ما بغيتوش ديروا لهم المدلك كاين طريقه سهله، كنتي مزروبه ما فيك ما تبقاي دلكي قطعي زعما باش تجيبيهم داك المدلك ولا التقطع، باش كتجيبي كلشي زعما دوك لي بيني كيكونوا في قدر واحد، زعما حتى قاده وحده حجم واحد. فوالا حجم واحد. انا كنت غير كنقرط هكا بحال المسمن، كنقرط قريطات صغار على حسب الحجم اللي انت بغيتي، كبار موين صغار. كتقرطي دوك الدواور وكتلول بهم ونحطهم حتى كنبغي نطيبو عاد باش كنحطو حتى كيخمروا، نغطيهم تيخمروا. صافي ملي غنبغي نطيبو كنهز وحده كنتقبها الوسط، كنوسعو شويه ونحطو يتقلى، كيجي رائع وما تيشربش الزيت. والله الا كنت كنديرو حتى هكا، كنت كنديرو حتى في المغرب. دابا بدلت في الوصفه شويه، في وصفه اخر مره جربتها عجبتني اكثر من ديك اللي كنت كندير في المغرب. ايوا خصني نشري هذاك حقا، هذاك البروفيسيونيل باش كيقطع العجينه، ان شاء الله غنشري حتى هو. العجينه هنا نجرب زعما بلا فورس. هذه اللي شاطلينا غادي نخليوها بلاتي، نخليوها ترتاح ونخدموا بالاخرى بلاتي. هانت انا كاين عاوتاني هاد الطريقه اللي قلت لكم، كتاخذوا طريف كديروا ليهم هكا، شفتوا خليوهم هادو اللي غادي نتقب من الوسط. شوفوا كيف كتشوفوا كنجمعها كنشكلها كويره. هيك شرجوا
الوغ البنات كيف شفتوا احنا غطيناهم، غادي نخليوهم دابا يخمروا. المهم نطلعوا عليهم المده اللي غادي يخمروا هو ان ملي غادي تطلع لهم تلقاهم تنفخوا، يعني الحجم ديالهم تضاعف. وديك الساعه كديري الزيت يسخن في المقله مزيان وكتبداي ترديهم يطيبوا. وهانتوما غتشوفوا معايا الطريقه باش كيطيبوا باش يتنفخوا ليك دغيا وما يشربوش لك الزيت. بقاو معايا. غادي ندوزو نصاوبوا الكريم باتيسير ودابا نوريكم المقادير. غطيتهم مزيان حيت الجو عندنا بارد، راه الثلج بقى الثلج يطيح من السم ديال البرد. غادي نصاوب هذا، جبت البودينغ ديال الفاني هو باش غادي نصاوب لا كريم. درت هنا 2 كيسان كبار ديال الحليب، هذاك اللي عبرت به نيت في الاول. الخس غادي ندير فيها شويه د لا كريم فريش. غادي ندير واحد 100 غرام، هذه فيها 200 غرام، يعني تقريبا درت النص ديال. غادي نزيد فيها واحد الساشي ديال الفاني، ها هو. غندير فيها طريفة الزبدة، غادي نخلط هادشي ديالي كله مزيان. اذا كنردوها على نار هادئه باش ما تحرقش لينا من التحت، وكنستمروا بالتحريك، يعني عمليه التحريك ما توقفش حتى يتقال ويعقد لك الخليط ديالك. ديك الساعه كتعرفي بانها اصبحت جاهزه. الوغ قلت لكم الا ما بغيتوش ديروا لا كريم هكا جاهزه داك لا بودغ مع الحليب، ممكن انكم تصوبوها بنسيترو الحليب. كديري معاه 4 صفر ديال البيض، كديري نص كاس ديال السنيده، ساشي ديال فاني، قبيصه الملح ومايزينا. مي قبل هي الطريقه ديالتو اشنو، كديري الزبده دايبه، نص كاس الزبده دايبه، يعني كتخلطي الزبده مع السنيده، مع كديري الزبده والسنيده كتخلطيهم هما الاولين وصفرت البيض حتى كيدخلوا الفانيلا، كتخدميهم هكا في داك الكاسرول ولا في داك سميتو اللي غادي طيبيها فيهم الاولين. كتبقاي تحركيهم مزيان حتى كينسجموا في هذا الطراب اليدوي. من بعد كتضيفي ليهم النشا حتى هي كتزيديهم مزيان، كديري واحد 3 معالق كبار ديال النشا، وكتزيدي نص لتر ديال الحليب، كتبقاي تضيفي شويه بشويه وتحركي تضيفي وتحركي. وما حبذا لو ان الا كانت عندكم لا كريم فريش ديري واحد 100 مليلتر ديال لا كريم فريش، كتجي رائعه وكتعطيها واحد اللذه خطيره. يعني ديك الاضافه ديال لا كريم فريش كتزيد، هي كتجي بنينه بلاش، ولكن عاود داك الاضافه ديال لا كريم فريش كتزيدها واحد البنه وواحد المهم واحد المذاق روعه رائع. والله ما نشكر انا درتو، قلت لكم درتها هنايا حيت عندي ديجا في الثلاجه، يعني عندي موجود خدمت به صافي. وكتحركي مزيان وبعد حتى هو كديريه فوق البوطه، فكتحصلي على نفس لا كريم ان شاء الله اللي غادي نفس النتيجه ان شاء الله اللي غتكون دابا. لا كريم ديالتنا بدات كتقال، شفتوا ما وقفتش التحريك تتقالت، وديجا هي فيها السكر. هذا البودينغ هذا ديجا هو فيه السكر فيه كلشي، يعني كتزيدي انت غير الحليب وزدت انا لا كريم فريش ومعلقه الزبيده.
صافي دابا اصبحت جاهزه. غادي نطفيو عليها هانتوما باش تبرد شويه باش نعمرو بها البانيه ديالنا. دابا غادي نحيدو هادو كوتي، غادي نردو المقله. نحيدو حتى البوطه. اذا البنات لا كريم باتيسير باش نخليوها بيد ما سالينا القليان ديال البانيه ديالنا. صافي كنغطيوها بالغطا ديالها، نخليوها دو كوتي. انا وجدت فين نحط البانيه ديالي. ودابا نقولوا بسم الله ونبداو نحطوه في النار. الوغ كيف كتشوفوا البنات ملي كنحطوهم كنبقاو نكبوا عليهم شويه الزيت باش كيتنفخوا. وشتو تبارك الله دغيا كيتنفخوا. هانتوما كنقلبهم دغيا، انا دغيا تبارك الله كياخذوا اللون. دايره روينه انا وقجاقي. كيف كتشوفوا هما ذهبوا ما شاء الله وخداو اللون. صوبيني هانتوما هانتوما كيف كتشوفوا غنبقاو نكبوا عليهم الزيت باش غير كيبداو يتنفخوا صافي قلبوهم. شفتوا باش تخلي لهم فرصه انهم يتنفخوا حتى من الجهه الاخرى. مامي ولا الفيبي مسكينه بنتي البنات هانتي حمقوا عليهم. وكاع الدراري الصغار في الحقيقه كيعجبوا، انا براسي كيعجبوني في الحقيقه، سورتو عامرين بلا كريم باتيسير كيعجبوني. شفتوا البنات هانتوما شفتوا دغيا كتسمحوا لهم انهم يتنفخوا ما شاء الله دغيا تيتنفخوا. انا هادو البنات ديال الدار كنفضلهم على البنيه ديال الزنقه، ان بعدا هادو كتصوبيهم على شغل يديك، كتعرفيهم كيفاش مصوبين اشنو فيهم. انا كنفضلهم والله. حتى لا كريم باتيسير بعض المرات راكم عارفين ماكله الزنقه كاين اللي كيخليها بيته تكون حامضه الله يستر. ولا شو دابا البنات ملي تخنات الزيت مزيان مع الطياب بحال الزيت كتخدم حتى هي مزيان، كيوليو دغيا تيتنفخوا دغيا تبارك الله كتقلبيهم. حتى هكا كتساعدوهم انهم يطيبوا دغيا تبارك الله دغيا ولاو تيتحمروا.
عرفتي البنات هو ما خاصكمش تغفلوا عليه، لان تبارك الله دغيا تيتنفر دغيا تيتحمر دغيا. ايوا هذا هو جهدنا على الحجر الصحي، طبخ وحط وحق الله. انا قلت لكم كنت نقص عارفيت ملي جيت راه زعما محكمه في راسي باش ما نغلطش. دابا راه جاينا الصيف ان شاء الله، نبغيو هكا نلبسو الكسيوات ونبغيو نلبسو ايوا ميمكنش. هانتوما هادو غادي نتقبهم هكا من الوسط، غنبدل الشكل، غندير جوج الاشكال شفتو، تتوسعوهم هكا وتتحطيهم كيجيوك بحال الشفينجات، وهو بانيي على شكل شفينجات. كتبدلي المنظر شويه حتى للوليدات. ها قلت لكم دغيا تيغفل عين هنا وعين هنا. هانتوما البنات شتي كي جات هادي رائعه. اذا البنات كيف ما شفتوا ها البانيه ديالنا، هادو العامرين العاديين اللي غادي نعمروهم بلا كريم ديالتنا اللي وجدنا. كيف كتشوفوا ها هما مفشفشين ورائعين، وهادو اللي على شكل شفينجات سخون. ها هما تبارك الله الكميه كيخرجوا ما شاء الله. يعني الا كان عندك الناس ولا كان عندك شي حاجه 3 الكيسان ديال الفورص تبارك الله راه الخير والبركه. اذا فغندوزو نعمروهم دابا. هانتوما كيف كتشوفوا شفتي كيجي خاوي وزوين، يعني ما كيجيش كاع زعما مدقص، كيجي خفيف ورائع. فكتعمريه هكا بلا كريم. كديري تقريبا واحد 3 المعالق هكا صغار. ها هما
الوغ البنات كيف كتشوفوا هادو هما كانوا البنيه ديالنا، هادو من بعد ما عمرتهم بلا كريم باتيسير، وهادو اللي دايرين اللي قلت لكم فعلا البنات كيكونوا رائعين. انا غادي نوريكم وحيده. هانتوما رائعين وحق الله، واحد المذاق روعه. فكنتمنى انكم تجربوهم وما غتندموش، لان فعلا كيجيو رائعين. فحتى لهنا غادي نقول لكم بسلامه عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله. وفحال ديما غادي نوصيكم هاد المره شحال ديما وصيتكم، ما تنساوش اللي ما مشتركش دير اشتراك، يفعل الجرس باش يوصلو كلشي الاعمال ديالي، ويضغط زر الاعجاب الى عجبو الفيديو ديالي. وكنتمنى كلشي الاعمال ديالي يعجبوكم. الوغ كنبوسكم بزاف كنبغيكم بزاف، كنقول لكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله. نلقاكم ديما بخير وعلى خير. الله يصبحكم على خير. بسلام عليكم.